صباح الخير عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ما كنتش نصور لكم، كنت قلت غادي نرتاح اليوم ونصور لكم حتى الغدا. علاش؟ حيتاش خاصني اصلا ندوش حالتي حاله وداكشي، ما غاديش نقدر نبان معكم بعدا هاد الصباح حتى ندوش. ولكن قلت هاد الصباح فيما يدار، يلا وصلتني الخضره، بغيت نوريكم هكا شي حوايج جداد. غادي نقاد واحد ال ginger shot، يمكن كنت قلتها لكم في الفيديو اللي داز. صافي، وصورت لكم واحد اللقطة وانا نقول واخا دابا ندير ال intro، واخا درتها لكم بحال هكا. بلاتي غتشوفوني ان شاء الله نعاود نسلم عليكم. Donc يلا صورت لكم واحد اللقطة غتشوفوها من مورا. دابا بديت بها هي، كنت نخليها زعما، ولكن صافي بديت كنصور. المهم نتمنى تكونوا كلشي لاباس. انا راني رجعت لداري finally، توحشت داري بزاف بزاف، والله توحشت داري بزاف بزاف. صابحين مرض، تا راجلي رجع مرض، انا الحلق من هنايا مسدود، حاسه بشي حاجة قاعدة لي هنايا. C'est bien، الحمد لله، ça va mieux. باقا كتكح شي شوية mais ça va mieux. قديش كاع نفيق هاد الصباح صراحه. فقت مع 9 وشي حاجة مع بنتي، حاولت نرجع نعس حيت انا دابا كنعس معاها في بيتها، مازال ما ولفتش تنعس بوحدها، ولكن ما خلتنيش، كتلعب وترجع تسولني شي حاجه، ترجع تنوضني، ترجع تقول لك حركي لي هاد المونيكا، تقول لي تقول شي حاجة باقي. المهم باقي ما كتلعبش بوحدها هكا 100%. صافي وبقيت ناعسه فايقه، ناعسه فايقه، زاد درني راسي. دابا نضت ندير واحد الفطور مغربي، توحشت اتاي تاع شربتو عند اختي، ولكن هاد السيمانة دوزت عند حماتي، هاد المرة جاتني طويله. توحشت اتاي، غندير اتاي مسمن زبدة وال confiture، ال confiture تاع المغرب ديال عيشه. Donc هادشي اللي غندير معاكم دابا. واش راني ندير؟ هذا دجاج جاكا في ساندويتشات، ولكن كان محلول، صحابني كان مسدود، جلس 15 يوم في الثلاجه، يعني ما كان لا جامد لا والو. ما عرفتش واش يكون ضاع، الدجاج دغيا كيضيع. شوف بدا التاريخ ديالو 15 11، سلالو التاريخ. كنت مجمداه ماشي مشكل، فاش كتجمدوا الحاجة ماشي مشكل. غادي نرميه في الروج ولا خرا كليت منه والو. انا اتاي دايرة بحال هكا، هكا كيجيني ساهل. اتاي السكر هادو خديتهم من دايسو وكيجيو حتى زوينين في المنظر. هاد السكر خصني نعمرو، وهادو العشوب هذا مخلطين، فيهم بزاف ديال العشوب، فيهم النعناع بزاف ديال العشوب. قربوا يسالي عليا. نزيد شوية. البارح قديت la soupe ديال الطحالب، جيت انايا زعما الحداقه. كتجيني هاد القضية هادي فاش كنرجع للدار، كنبغي نجمع الدار وكنبغي نطيب وكنبغي مع شنو ندير، بحال اللي كنفرح وانا كنكون جاية مدقدقه اصلا، وكيجيني واحد الحماس. درت الحوايج مازال تصبنوا البارح. درت واحد جوج بيضات باش تبغيو تاكلهم معايا. عند اكرم غادي ندير ليه، عندي la soupe، عندي الروز، عندي side dish، غندير ليه غير هذا. You going to eat؟ قلت غادي نطيب ليه غير اللحم. ما كيعجبوش هو ياكل فطور مغربي، حيت اصلا الخبز كيضرو في كرشو، فما تيبغيش هكا يصبح على الخبز، على معده خاوية يصبح على الخبز، ما كيناسبوش الخبز، ديما كيضرو. اتاي تيشربو هكا الا كنا هكا مرة مرة تيشربو، ولكن هكا ديال يفطر فطور مغربي كل نهار ما تيبغيش، كيبغي فطورهم ولف. هما كياكلوا الروز على الصبح، ما عندهم بحال الغدا بحال الفطور بحال كلشي، donc ولف الماكلة ديالهم، كيبغي ياكلها هكاك الماكلة تاعهم على الصباح. الصراحة كتجي صعيبة ان شي حد، انا دابا باقا كنفطر فطور مغربي. حتى عند حماتي كنمشي كندير القهوة، كيشريو ليا الخبز وباش ناكل الفطور المغربي. في الاول صراحة كنت كندير لهم بحال قلتي كندير لهم خاطر وداك الشيء في الاول كاع. كناكل معاهم ماكلتهم، mais ما تنقدش، عرفتي كانت، يا ربي تسمح ليا، كنبغي ما كنقدش شي حاجة ثقيلة ناعس الصباح، غير الريحة كتغلفني. فصافي، من بعد وليت كندير القهوة ديالي ويجيبوا لي الخبز. دابا انا فين ما كنمشي، يا كيكونوا وجدوا لي الخبز من قبل، شراه، عارفيني جايه، يا كندوزو داك النهار نجيبوه انا وراجلي، يا تا كنجيو كيخرج حمايا كيقول لي نجيب لك الخبز. فصافي، دابا كل واحد ياكل ماكلته. واخا ما كيعجبنيش هاد ال plan ديال كنطيب هكا هكا، ندير له هو شنو ياكل، ندير انا. بنتي كتاكل معايا فطور مغربي هي وكانتها. صراحة شي مرات كتقول لك لا، انا بغيت الروز، هي وكانتها، mais دابا قالت لي راني بغيت المسمن. تنام، شوف، انا تسالى الخريف، عاد دايرة ال vibe ديال الخريف. هاد القرعة جبتها من عند حماتي، وهذا حتى يلاه شريتها فاش كنت عند اختي. انا دابا نبدل، ندير شي حاجة ديال الشتا، ندير شي vibe ديال الشتا. هنايا ولينا كناكلو هنايا مده ما بقيناش كنستخدمو. ملي كانت طاحت ليا بنتي وهي صغيرة من هذا الكرسي هذا، ما بقيناش كنستعملو. ودابا مؤخرا ثاني رجعنا، كيجي هكا سهل حيت قريب الكوزينه، فاش كتهزي الماعن كيجي قريب، فاش كتحطي كيجي قريب. نسيت ما وريتكمش كي وصلتني الخضره. كوموندينا خضرة البارح جينا للدار، ما كاين حتى شي حاجه. وخديت خيزو والقرعه. هاد القرعة كتكون عندنا غاليه، كيبيعوها بالوحدة هكا. الوحدة كتكون دايرة مثلا 30 درهم بحال هكا، كتطلع ويهبط في الثمن. وجبنا العنب، سبير كيعجبها العنب. هاد اليوغورت اللي قالوا هما ما كيشربوش، ما كياكلوش دانون ثقيل، كياخذوا بحال هادو على شكل jus مسمينو يوغورت، زعما كيجي سائل زعما. هذا زوين. وخديت البروكولي على حساب سبيل باش ناكل خضيره. خديت هذا الحامض، واخا صيفطوا ليا qualité هي انا كيبان حامض قديم وكاع مبغج. شوف، c'est حامض قديم. انا بغيت ندير اصلا واحد الوصفة للصحه، بغيت ندير هذوك ginger shots الا عرفتوهم. كتخلطي الحامض مع ال ginger، هذا سكنجبير طري. كاين اللي كيزيد معاه تفاحه، كاين اللي كيزيد معاه ليمون زعما orange، وكتديروا بهم كيكون مركز، كتخلطوهم مع بعضياتهم وكتزيدوا لهم حتى العسل الا بغيتو، باش هكا شوية يكون، حيت شفتوا هذا قاصح وهذا قاصح. وكديرهم في قريعات صغيورين ديال هكا 30 مليلتر، وكتشربوا وحده كل نهار. زوينة بزاف للصحه. نخلي لكم هنايا الفوائد، نخلي لكم فوائد هنايا بلا ما نبقى نخربق عليكم، نكتب لكم فوائد هنايا. و الا صابتوا اليوم صابون ان شاء الله معكم. عندي التفاح هنايا. هذا ما شريتوش، هذا لقيناهم مصيفطين لنا. حق المسمن، حيت كنت كنهضر، كنت كنصور، قلت لكم كتابلاي في واحد le site الا عندكم وليدات، وكيصيفطوا لكم، هذه الجهة ديالنا حنايا كونغيتو، وكيصيفطوا لكم des fruits زعما ديال الوليد، زعما للطفل، كيعطيوها لكم الحكومة زعما كتعطيها لكم، و des fruits de bonne qualité زعما غاليين. المرة الاولى صيفطوا لنا واحد le box فيه العنب والكاكي والتفاح وهاد الاجاص ديالهم. هاد راه غير وحده كتلقاها دايرة 50 60 درهم. هاد المرة صيفطوا لنا box صغير منه، فيه التفاح والاجاص ومطيشه ديك الصغيرة cerise والليمون. وحيت صيفطوهم لهاد الثلاثة وحنا ما كناش في الدار، الليمون كله خسر، رميتو. هادشي اللي بقى التفاح وبقى الاجاص. كلينا واحد الاجاصه البارح بنينه، وبقات هذيك tomate cerise ما خسرتش، حيت جلسوا يمكن شي شحال، شي 5 ايام برا زعما حدا الدار. هانتوما البنات ساليتها. عقلتو ملي قلت لكم باغا نخلي الصاله صاله، ما يكون فيها حتى قشقوشه، حتى لعبه، حتى حاجه؟ ايوا ها جا اللي عمر ليا الصاله مزيان اكثر من داكشي اللي هذا. غادي نحيدو، غادي نجمعو. حتى هو. تنعاودو نجبدو لها مرة اخرى، ولا غنديرو بلاصة الكوزينة اللي عندها ليها، حيت ما كتلعبش بها بزاف. donc شوفوا شحال ديال المساحة خدات. في الاول ما كنتش باغا نجيبها، بكل صراحة ما كنتش باغا نجيبها، قلت لهم خليوها عندكم تما، فاش جيت بقات تلعب بها تما. ولكن نقدر ندير بها انا sport. كاين واحد النوع ديال ال sport غتكونوا شايفينه ولا مؤخرا مشهور، كنت غنسجل فيه. كاين واحد le centre en face ليا. ساعة جاتني هذه حتى للدار، نبقى نديرو في الدار، نبقى نتبع مع الفيديوهات ونبقى نديرو في الدار. donc قلت ماشي مشكل، بما انني غنستغلها داخله فيها حتى انا ماشي مشكل، حيت اصلا ديال الكبار وزايدين هذا على حسب الوليدات الصغار. اما normalement غير تحت كتهز حتى ل 150 كيلو. داكشي علاش الصراحة جبتها بكل صراحه. ثاني هنايا هذه ثاني يلاه السيمانه، جوج السيمانات الثاني باش جبناها. هذه كانت في الخدمة عند راجلي وجبناها من تما، شاطت من داكشي ديال الكرفانات، صافي بقات غير محطوطة تما، جبناها هذه. بصح غنجمعها حتى هي، ما كتلعبش فيها صراحة بزاف وبزاف بزاف، واش هادي وهاديك. بنات، ما بقيتش صورت لكم حينتاش المهم كنجمع من هنا ولهيه، هنا لهيه، شوية هنا شوية لهيه، شوية في كل بيت. داكشي علاش ما بنتش مازال. وكرت الحوايج لبلاصتهم. ودابا جيت قديت لسابيو الغدا، حيت ما بغاتش تفطر ليا. donc جيت قاد كلات شوية د المسمن، شوية د البيض، صافي. جيت قديت لها دابا خضيره مع اللحم والروز والكيم، وغنعطيها شنو سميتو، العنب، عزيز عليها العنب. صافي هذا هو غداتها، الا هداها الله وكلات. وانا كنجمع هنا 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 هنا. مازال بغيت ندير الزيت لشعري باش ندخل ندوش. و normalement باغا نديكم لدايسو اليوم، mais غنشوف، ça dépend صراحة على حسب الجو كي داير برا. و sinon انا ما مشيتش اليوم لدايسو، مشيت لغدا. هنايا كانت الخضرة الثلاجه، غسلت الخيزو حيت كان فيه التراب، وقال لك باش خيزو يبقى لك يطول ديريه في الماء، خليه في الماء. donc داكشي اللي غادي ندير دابا، غنخليه في الماء. ها هادي اللي درت ما غاتقدش. كنظن خصو يوصل غير شوية منها، زعما غير جدر منها. صافي ومسحت الثلاجة وديت الخضرة الاخرى اللي جبت. ها بنتي شنو كلات، ما كلاتش مزيان، كلات شي شويه. الكمية الله يمكن كلات شي جوج ولا، ولكن عطيتها هذا العصير زوين naturel، فيه خيزو وفيه ال betterave وفيه تفاح. هو صراحة فيه التفاح هو اللي بزان 60 و10% ديال ال betterave و30% ديال خيزو. هذا زعما 100% naturel و healthy، كنشري ليها كيعجبها حتى في المذاق. البنات اللي في كوريا، ABC Juice. هو le box. عرفتي علاش كنهضر بشويه؟ بصح ضرني حلقي، يمكن داكشي علاش. هذا le box كيجي بحال هكا. وجدت راسي انا بولكوكي، درت ليه انا اللي درت ليه زعما التتبيله، مولفه كنشريها وغير كنزيد. دابا ما كايناش عندي، انا اللي درت، بصح ما فياش الجوع دابا، حتى غير شي salade ما عنديش باش ندير salade دابا. donc غادي نخليها حتى يجيني الجوع ونطيبو باش نيت يدخل فيه القوام مزيان. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي ندير الزيت لشعري وغنمشي ندوش، حيت سابيو بغات تمشي لل parc وحتى انا باغا نمشي لدايسو. Make my hair become longer. انا البنات جبت الزيت، عندي واحد الزيت كنديرها من المغرب، vraiment شي حاجة زوينه. سخنتها، عندي واحد الزيت ديال المغرب كنزيد عليها الزيت ديال الازير، زوينة vraiment efficace. هي اللي عتقتني فاش من مورا الولاده، حيت انا شعري اصلا خفيف ومن مورا الولادة خفاف vraiment بزاف، كان كيطيح بزاف، فهي اللي عتقتني. زوينه، فيها سبع زيوت، ما عقلتش على الزيوت اللي فيها، mais كنت كنديرها اصلا في المغرب واحد الوقيته فاش كنت كان شعري طويل ديك الساعه، فاش كنت في l'université، ورجعت عاوتاني خديتها مؤخرا فاش مشيت للمغرب، رجعت خديتها، زوينه. البنات اللي كاينين في كوريا وبغاوها راه كاينه عندي في la boutique. نخلي لكم انستغرام لالا سولا بوتيك، دخلوا عندي، راه كاينه، راه باقي كاينين دابا شي اربعه، عندي شي اربعه. donc اللي بغاتها البنات، وقرعه كبيره، اللي بغاتها من البنات اللي في كوريا تكونتاكتيني في لالا سولا بوتيك. صافي غنخليها غير واحد نص ساعة ولا بحال هكاك، صافي وندخل ندوش، ما غاديش نطول بها. ممكن نسخنها باش تكون efficace. وشوفوا اي حاجة كديروها خصها المداومه، الا ما داومتوش ما غاديش تلقاو عليها l'effet. وانا راه دابا مده وانا حابساها عاوتاني، فاش كيجيني داك الخمول على وجهي، على شعري، كيجيني على كلشي، على الحياه. Donc يلاه دابا غنرجع لها عاوتاني. En même temps بغيت ندير معكم حتى الوصفة الاخرى اللي قلت لكم، حيت شاكرينها الناس بزاف بزاف بزاف. هذه انا مجرباها وكتليق ليا، وخصها زعما غير المداومة والمساج. البنات، المساج ضروري، المساج باش كيحفز الدورة الدمويه. اي حاجة درتوها كتدخل مزيان للراس وكتستافد، كيستافد الشعر مزيان. Donc انا عندي هذه كانت عطاتها لي اختي، ماركة كوريه كتباع زعما هنايا في كوريا. Mais اي حاجة شفتو، غير هذوك ديال البلاستيك اللي كيتباعوا vraiment رخاص عند مول الماكياج، كيغسلوا بهم، كيديروا بهم فاش كتبغي دوشي، كيديروا بهم الرغوات. هذوك مزيان يديروا بهم الماساج قبل الزيت ومن مورا الزيت. Sinon الا بغيتو تطلعوا زعما ال niveau الاخر كاع، تاخذوا ال derma. ال derma هي دايرة بحال derma roller، هي roller هكا. انا نخليكم التصويره ديالها، نقدروا الناس عارفينها. وفيها بحال باري صغار، بحال اللي تدير تقيبات في الراس ياك. و déjà فاش بحال الراس كيتجرح، du coup الدماغ زعما كيصيفط ديك البلاصة شنو محتاجه باش ترجع to heal، باش تبرا. و en même temps فاش كديروا الزيت ال derma مع الزيت كيكون l'effet ديالها قوى، ديك الزيت كيكون l'effet ديالها اقوى. Donc زعما اللي قدات دير ال derma. انا جربتها حيت كاين عند اختي، جربتها جاتني قاصحه. كنقول غادي نشريها زعما نصبر، mais جاتني قاصحه، كضر في الراس. قلت انايا غير الا غير كندير المساج راه déjà مزيان، الا غير راني ندير المساج ومتبعاه راه déjà زعما مزيان. حيت انا مشكلتي انني ما كنتبعش، كنبدا ونحبس، نبدا ونحبس، نبدا ونحبس، نبدا. هذه هي مشكلتي اصلا. سابيو شافني كندير الزيت، هي بغات دير الزيت. ماشي عندي كاميرا كاع دارت. غنجيو من الظلمه، درت لها زيت ديال الاركان. Hi. Wait. Wait. Tell I love you. سلام البنات، اخيرا كنت في هذا الفيديو. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كاين عندكم شي بريدات؟ حنا اليوم عندنا 9 درجات. كيدير ليا flou حيت القريبه. قلت لكم حنا اليوم عندنا 9 درجات، يعني ما كاينش البرد بزاف. المهم غادي نوجدو دابا باش نخرجوا. دوشنا حيت الدوشه زينه. هاد les produits كنت شاركتهم معكم شحال هادي، لا تعقلوا. صابره هكا انا بنتي. ولكن ديك الساعة كان باقي فيا الحبوب. دابا راه شوفوا هدا عاوتاني، دابا فيا الحبوب غير ديال كل شهر وصافي. Donc غادي نبدا نجربهم ونشوف واش غادي تحسس وجهي، واش غينوض عليا داكشي ولا لا. Normalement دابا ما فياش. بغيت نبدا ندير حتى المساج. شوفوا هاد الخط اللي هنايا ما كانش فيا، يلا خرج فيا. غادي ندير حتى هاد الكريم هذا ديال الرز، وما غادي لا مكياج لا والو، غندير الماسك وغنخرج. نشفت غير شعري شي شويه، غنزيد يمكن نشفو، نشف سابيو حتى هي شعرها صافي ونمشي. نرجع حتى لهذا الكريم ديال العينين نرجع نديرو. شفت ريحه الوصفة ديال القهوه، عرفتو جمعت هكا ديال الوصفات اللي باغا نديرهم دابا، نشارك معكم كلشي. غنمشيو لل parc هو الاول، سبب بغيت نمشي لل parc، عاد نمشيو لدايسو في الرجعه. ماشي طريقنا mais نخليو اخر حاجه. وصلنا، شوفوا تما هاد البلاصة يلا كيوجدوا فيها باش يبنيو عمارات. It's beautiful. You wanna go down? Okay. الثلج باقي ما دابش حيت الجو بارد، كاين واحد البرد بارد، ولكن ماشي داك البرد اللي كيدخل في العظام، داك مازال مازال عليه، ديال يدك ما تخرجش مازال من جيبك. كيعجبوني هاد الشجر هنايا طويل، المنظر ديالو زوين. ما عرفتش كتسمعوني حيت دايرة الماسك، ما I hope كتسمعوني. كيعجبني المنظر ديال الثلج، اللهم البرد والثلج ولا البرد غير هكاك فابور. Yeah, do you wanna go down now? You need to go down. يلا قرصني الجوع دابا، الموت الجوع. ما تغديتش مازال، خليت هذاك اللحم بحال هكاك في الثلاجة مشرمل، نرجعو ناكل انا وراجلي حيت مازال ما كلاش حتى هو. درت شوية ديال المسكارا باش ما نبانش فيا نموت، وكيسلكها الماسك. ما احلى الماسك هذا، ما خلات لينا كورونا. يلا جينا نطلعوا على تحت كي داير كل عمر الثلج. واو، كاين شي دراري جايبين هذيك اللي جلسوا عليها وتزحلقوا مع هنايا، كله طلعت وهبطات. هي صلاح لهاد ال plan. لا تيشوف واش غتخدم لهم ولا لا. Mama, why? You will get wet بنت. ها هو هبط. يمكن كيخافوا تنحارف ويهبط الجهة الاخرى. What about the stroller؟ زوينة التصويره هنايا. فين نصور؟ ما كنسى ما نصور. خلينا la poussette تما، هبطنا باش ما نقدروش نهبطوها تنرجعوا ليها. Come on, Nico. Up. It's okay. 아니 엉덩이 이렇게 하잖아 이거. 너 해? فرحي سيدي، بنتي قالت لك صافي ساليت اللعب، يلاه نمشيو لدايسون. فقالتني ولا قالت لك صافي انا ساليت وطلعت ال poussette، قالت لك يلاه دابا نمشيو لدايسون. غادي vraiment تونسني فاش تزيد تكبر. دابا راه مونساني اصلا، كتجمع معايا داكشي، mais encore فاش تزيد تكبر غتكون القضية زوينه. الغربة خصها الوناسه. ايوا صافي، دابا غنمشيو لدايسو، تنوصلو تما ان شاء الله. ما عندي تاني هبطات وطلعات هبطات وطلعات، غنسخف. ها هو دايسو، ها انا نقطع الطريق. Ça va، هبطت من واحد الهبطه ما صعيباش، donc ما تعذبتش. كاين هنا Innisfree، عمري ما دخلت لها. هنايا دايسو، ما وريتكمش ال outfit قبيله. هيا جايبين داكشي ديال كريسماس. نطلعو نشوفو الفوق. Let's go، نطلعو نشوفو الفوق. هنا كاين داكشي ديال المكياج وداكشي ديال الكتوبه، داكشي ديال الشماع، الكترونيات، طرابش والتخربيق. Let's go. الفوق دايرين الماعن، نونوسات، داكشي ديال الحمام، ديال الكوزينه. Aya, Aya. ميرسي. Must be. يا خاوي، هنايا هذا هو اللي كيبقاو يبدلو على حسب ال thème هاد الجهه. كيعجبوني هذا، هما الفوانيس زوينين، كيعطيو واحد ال vibe زوينة هكا، winter vibe. We have Satan. Mama, هذا fake، عافية fake، same same. بغيت ناخد شي snacks هنايا، فيا الجوع باش ناكلهم في الطريق. خامو blanche، داكشي ديال العيد ميلادات زوين هنايا، داكشي ديال العيد ميلادات. عاد دايسوات الكبار فيهم داكشي حسن. بغيت ناخد انايا dentifrice، وبغيت ناخد شي سنان سابيول، كنبدلها لها كل مره، ونشوف شنو كاين. نقدر ناخد شي حاجة على اساس winter decoration وصافي، هكا شي حاجة cute. بينا انا كنظن ما بانت لي حتى شي حاجه. المهم خديت quelques تخربيقات، واحد le box بغيت ندير فيه cookies، هذا ديال غسيل الماعن، الفرشات اللي جيت على ودها، و snacks. وانا جيت كنشوف هنايا ما كيكونوا حويجات زوينين. عجبوني هذا fluffy، يجيو في بيت الناس زوينين. صراحة دايسو صغير، ما فيش بزاف ديال الحوايج. حيت فاش كنت مشيت عند اختي تما تتلفوا ما تاخذوا، والله الا تلفوا. اللي حليت عليها فمك كاينه هنايا شيان. دخلنا في الدار، خرجنا في الظلام، صافي. دابا غنرجعو للدار، تمشي للدار ان شاء الله ونوريكم اشنو جبت. كتلقاي راسك ما عجبتك حتى شي حاجه، شريتي بزاف ديال الحوايج، كتلقاي مع شحال في الثمن في الاخر. صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ما بنتش حيت يلاه فايقه. البارح ما درت لكمش ال outro ديال الفيديو، كنت باغا نديرو ولكن vraiment ديال ما بقاش الوقت. فاش صافي ساليت كلشي كانت الوحده. مشيت مونطيت لكم الفيديو اللي حطيت لكم. شنو ثاني؟ ومشينا كنا كنتفرجوا واحد الدراما جديده. اكرم لقى واحد الدراما جديده، بدينا كنتفرجوا. شحال هادي تبعنا شي حاجة ensemble. المهم انا وجدت قهوة اليوم، البارح اتى، اليوم قهوه. المشتريات اللي خديت من دايسو البارح وما درتلكمش ال outro، donc شفتها ما هزيتهمش كاع، خديتهم تما البارح، قلت حتى نكمل لكم الفيديو. Alors لينا نبدا. صراحة ما جبتش شي حاجه، ما لقيت اصلا شي حاجه. جبت هاد البسكويت هذا، مرة كناكلو، غير هو اول مرة كيديروا هكا بالشكلاط، بسكويت ديال الزبده. جبت اصلا هذا ال dentifrice، مشيت على ودو، هو الفرشات ديال الاسنان ديال سابيان. خديت هادو تا هما قطعت حسابيه، كيداروا بالماء كيوليو بحال هذا طالبو زعما الوليدات. خديت هادو النباتات، كيف ما بقيتش كنعتني بهم، كتحليها وكتحطها هكا في النبتة زعما فيتامينات وداك الشيء. خديت هذا، علاش خديته؟ خديت واحد رخيص. بغيت ندير واحد l'astuce شفتها في انستغرام ديال انا خديته على ود هاد على stick، على ود stick. Okay wait، خديتها على ود stick حيت بغيت ندوب. كتذوبي يمكن فازلين وكديري فيها، ترشي فيها ريحتك المفضلة وكترجعي تجمديهم وكتولي ديري بهم هكا زعما directement بحال stick، بحال الريحة stick. Donc هذاك l'astuce اللي بغيت ندير، داكشي علاش خديت هذا. واش غتصدق نيت قال كتبقى الريحة هكاك كثر. جبت ليفه ديال الحمام، سيبيون خدات هذا، عجبها، قالت كنديرو في صاكي. هاكي سيبيون، سيبيون، yours. Mine. هادو فيما كنمشي كنجيب وحده ديال كيغسلوا بهم المواعن، ما عرفتش كاينين دابا في المغرب هادو. خديت هذا، بغيت ندير واحد الوصفة كنا كنديرها شحال، كنت كديرها لنا ماما فاش كنا صغار. عرفتوا هذيك الفطيره اللي كتجي فيها ال confiture لداخل وكتجي هكا فيها الخطوط من الفوق هكا وهكا، وكديروا عليها سكر glacé من فوق، زوينه. ما عرفتش كنتو كديروها نتوما في ديوركم، حنا كنا كنديروها بزاف. عجينتها كتكون عجينه زعما كتحطوها على اساس فطيره، ماشي بحال الكيكه، ما كتكونش مايعه. Donc داكشي جبت هادي ال calendrier 2025، so cute. بقى والو 2025، هذا اخر شهر. هاك، واخر جوج حوايج، اخر جوج حوايج، خديت واحد، كومونديت واحد ال sac من شي ان، غيجي فيه هاد ال porte-clés زوين لهاد النونوس، غيجي فيه زوين cute، sac كحل. تيجي عاوتاني داكشي، تجي الطلبيه ديال شي انا ونشاركها معكم. وخديت هاد lip liner. يلا حطوهم، ما كانش كيبيعوا lip liner في دايسو، يلا حطوهم وبغيت نجرب هذا، خديت هذا. داير تقريبا واحد 22 درهم وصافي. هادشي اللي كاين، هادشي حطيت فيه مع شحال كتبقى هز من هنا، هز من هنا، هادي 10، هادي 20، هادي 10، كتلقاو المبلغ تزاد في الاخر. المهم هادشي اللي كاين، نتمنى تكونوا استمتعتوا بالفيديو ديال اليوم. ما تنساوش تخليو لي like باش تدعموا القناة ديالي يطلع الناس اكثر، و commentaire واخا قليبات هكا، هكا يوتيوب كيشوف بلي الناس كتفاعل مع قناتي، بلي عجبهم وكيقترحها على ناس اكثر. وشكرا على دعمكم الدائم، وان شاء الله غندير فيديو Q&A نعرف فيه على راسي، حيت تبارك الله كاين بزاف ديال الناس جداد، فمرحبا مرحبا بكم. نتمنى ان القناة تعجبكم، تستمتعوا بالمحتوى اللي كندير، ونشوفكم في فيديو جاي. تهلاو فراسكم، 안녕 안녕 안녕.